السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وكذلك للإخوة والأخوات الذين هم مهتمون بكل المعلومات المتعلقة بالقرعة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للضامن أو ما يسمى بالكفيل بالولايات المتحدة، بالنسبة لأصحاب القرعة الأمريكية أي الفائزين، يطرح تساؤل مهم عن هذا الشخص. إذن سوف نوضح لكم كل ما هو مهم عن الضامن والدور الذي يقوم به كمهمة تخدم الفائز أو الفائزة بالقرعة عند دخولهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للنقاط المهمة التي لازم أن تتوفر في الضامن، يجب أن نجده متحصل على الإقامة الدائمة، أي محسوب بأنه مهاجر مقيم دائم قانوني بأمريكا، لديه الجرين كارد أو لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. بالنسبة للضامن، كيفما كان قربه من الفائز، سواء كان من العائلة أو صديق، هذا لا يمنع همته لضمان الفائز. أي ولو أنه سوف نجده صديق لكم ممكن أن يضمنكم ويكفلكم عند دخولكم إلى أمريكا. نؤكد كذلك على نقطة، سواء كان من بلد آخر، أي صديق لكم يحمل جنسية بلد آخر، هذا لا يمنعه لكي يقوم باستقبالكم وضمانكم بالولايات المتحدة. إذن بعدما وضحنا بعض النقاط المهمة التي لازم أن تتوفر في الضامن أو الكفيل بالولايات المتحدة، ننتقل بكم إلى الشروط التي ضروري ومؤكد لازم أن تتوفر فيه. فإن وجدنا شرطا واحدا ناقصا، أكيد الضامن لا يمكن قبوله كضامن لكم. فقط يجب أن تتوفر فيه الشروط المهمة المكتملة التي سوف أسردها عليكم بعد قليل. وهذه الشروط التي سوف أسردها عليكم جميعها بالترتيب. نؤكد من جديد، في حالة أن الضامن أو الكفيل الذي سوف يقوم بكفالتكم وضمانكم عند دخولكم إلى أمريكا لا يتوفر فيه ولو شرط واحد من الشروط، فنعتبره خارج إطار قانون ضمان المهاجر الذي دخل عن طريق القرعة الأمريكية إلى الولايات المتحدة. وعليكم البحث عن ضامن آخر تتوفر فيه جميع الشروط المطلوبة والمكتملة للكفالة أو الضمان لكم، وإن شاء الله ممكن أموركم تمر مرور الكرام لكي تتحصلوا أكيد على الفيزا بسلام يوم المقابلة بدون عرقلة بدون مشكل. إذن بالنسبة للشرط الأول، لازم أن نجد بأن السجل الجنائي الخاص بالضامن خالي من أيها مشكل يتعلق بخروقات قانونية. ونؤكد على الواجبات أو المستحقات التي تدفع للحكومة الأمريكية والمتعلقة بواجب الضرائب، وأكيد واجب الضرائب يدفع إلى الحكومة الأمريكية. نؤكد يجب أن نجد هذا الضامن جميع مستحقات الضرائب والمؤدات كواجب قانوني للحكومة يقوم بأدائها في وقتها، وليس هناك في مشكل في أداء الضرائب لديه. كذلك بالنسبة للشرط الثاني، لازم أن نجد بأنه ليس لديه مشكل متعلق بطلب المساعدات من الحكومة الأمريكية، سواء المساعدات قام بطلبها منذ سنوات أو أنه لديه طلب للمساعدة من الحكومة الأمريكية مستقبلا، أي طلبه ساري المفعول أو أنه قدم على مساعدة يعني في القريب. إذن هنا الضامن لازم أننا نجده ليس لديه مشكل متعلق بطلب المساعدات من الحكومة الأمريكية. كذلك الشرط الثالث ضروري من توفره على دخل مقبول، والمقصود هنا الدخل المطلوب الذي يخول للضامن كفالة الفائز بالقرعة الأمريكية، سواء الفائز لوحده أو معه
زوجته أو معه مثلا أبناء أو أطفال. إذا لازم على هذا الضامن إذا أراد أن يقوم بكفالة أو ضمان هذا الفائز أن يتوفر على دخل كافي لضمان الفائز، سواء الفائز منفرد أي عازب أو الفائز الذي لديه أسرة. نؤكد على الشرط الأساسي والمهم ضروري ومؤكد كما وضحنا سابقا توفر الكفيل أو الضامن على الجرين كارد التي تعنى بالإقامة الدائمة، أو ممكن معه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. ونؤكد سواء كان الضامن من عائلتك أو صديق مقرب من أيها بلد كان فهو مسموح له أن يقوم بضمانك، ليس بالمشكل. ولو أننا سوف نجد هذا الضامن أمريكي ابن البلد فممكن له أن يضمنك، شرط أن نجد الشروط التي وضحناها لكم هي متوفرة مكتملة ومتوفرة غير ناقصة ولو بشرط واحد. ننتقل بكم إلى بيت القصيد ونؤكد على دوره الذي سوف يبدأ ساري المفعول عندما يصل الفائز أو الفائزة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد على الضامن أن يقوم بكل الأشياء التي التزم بها لضمان الفائز عند دخوله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد كل ضامن أو كفيل قد قام بالالتزام على كل صغيرة وكبيرة بكل ما يتعلق باستقبال الفائز. هناك أكيد أشياء مهمة تظل منحصرة في المساعدات التي سوف يجدها الفائز عند دخوله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذه المساعدات يوفرها الضامن. من ضمن هذه المساعدات تقديم كل ما هو متعلق بمستلزمات العيش الضرورية. نؤكد على استقبال الضامن للفائز في سكنه، مساعدته على إعانته أو إعانة أسرته في كل ما هو يتعلق بالعيش الكريم في اللحظة الأولى عند وصول الفائز إلى أن يتحصل على الجرين كارد بالعنوان الذي استقبل فيه من طرف الضامن أو الكفيل بالولايات المتحدة. كذلك ضروري ومؤكد أن يتوفر يعني الضامن على القدرة المعيشية التي تساعد الفائز على عيشه بالولايات المتحدة الأمريكية، إذ هذا سوف يسهل على الفائز إجراءات الحصول على الفيزا بسلام بدون مشكل يوم المقابلة. ثالثا ضروري ومؤكد أن يضمن الضامن كل ما يتعلق بضمان الدعم المادي، وهذا يدخل في صلب كل ما هو خاص بالسكن والإقامة التي سوف يقيمها الفائز سواء لوحده أو معه أسرة إلى أن يحصل الفائز على الجرين كارد ويعتمد في الأخير على نفسه. بعدما وضحنا لكم كل النقاط المهمة المتعلقة بالضامن أو الكفيل بأمريكا، نؤكد على نقاط مهمة. يجب في حالة أنه تمت أموركم بخير وسلام وتحصلتم على الفيزا ودخلتم واستقبلتم من طرف الضامن أو الكفيل بأمريكا، فلازم احترام هذا الشخص لأنه له دور كبير في حصولكم على الفيزا، وله دور كبير في مساعدتكم سواء من حيث الدعم المادي والدعم المعيشي والدعم اللوجستي. إذن كل المساعدات التي ستقدم لكم من طرف الضامن عند دخولكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء كان هذا الضامن صديق لكم أو قريب من العائلة، فلازم عليكم ونؤكد على هذا لازم شكره على هذه المساعدات التي قدمها لكم، وعليكم الاعتماد على أنفسكم عند حصولكم على الأوراق المهمة والمتعلقة بالإقامة الدائمة. أي عند حصولكم على الجرين كارد يجب عليكم أن تبحثوا عن سكن مستقر لكم مستقل عن الضامن. كذلك لازم أن تبحثوا عن عمل لإعانة حياتكم المعيشية اليومية بدون أن يظل دائما الدور هو على الضامن أو الكفيل بالولايات المتحدة لمساعدتكم. إذن
أيها شخص بالولايات المتحدة الأمريكية ممكن أن يساعدكم، ولكن المساعدة ممكن أن نجدها في وقت محدد، ولازم أنكم تعتمدون على أنفسكم في كل صغيرة وكبيرة. إذن للخلاصة، وضحنا لكم كل ما يتعلق بالضامن أو الكفيل بالولايات المتحدة، وهناك حلقة خاصة أخرى سوف أقوم بتنزيلها لكم، متعلقة بالوثائق التي يجب أن يرسلها لكم الضامن قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، والتي ضروري على كل من يعنى بالمقابلة أن يصطحب معه الوثائق الخاصة بالضامن. هذا أكيد سوف يطلب منكم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. أتمنى أن تكون جميع النقاط المهمة التي وضحناها لكم والمتعلقة بالضامن واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة سواء ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق في القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.